Bien, donc les propositions بعد الخاصيات. Première proposition, il y a relation de Charles. Relation de Charles. Donc, soit C appartient à AB. Faire une mission. Donc, on a l'intégrale AB f de x t de x égale l'intégrale de AC f de x t de x plus l'intégrale de CB f de x t de x. Deuxième proposition, maintenant, linéarité de l'intégrale, donc l'intégrale application linéaire, soit lambda, soit maintenant alpha, bêta, appartient à R, et f de x, g de x confini à l'heure, l'intégrale AB de alpha, f de x, plus bêta, d de x, plus tout d de x, égale alpha scalaire, donc on transmet l'intégrale AB f de x plus bêta, ça y est scalaire, donc on transmet l'intégrale AB g de x, d de x, d de x. Ouais. Donc عندنا البوزيتيفيتي ايضا البوزيتيفيتي aussi عندنا si du x positif alors l'intégrale AB positif sur AB, l'intervalle AB f de x d de x aussi positif. عندنا واحد بروبوزيسيون مهمه حتى هي غنستعملو في الانتيغرال جينيراليزي. دونك عندنا لو فالور ابسولي، عندنا لو فالور ابسولي de l'intégrale AB f de x d de x inférieur ou égal l'intégrale de le valeur absolue f de x d de x. يعني إلا درنا يعني درنا حسبنا الانتيغرال وعاد درنا لو فالور ابسولي كيكون صغر من إلا درنا لو فالور ابسولي وسط الانتيغرال. دونك هادو هما البروبوزيون يعني لي هامين بزاف. دونك غنحاول دابا نكتب لكم لي بريميتيف ديال بعض الفونكسيون بريميتيف. دونك كيما كتشوفو كتبت لكم هاد الطابلو ديال اش ديال بريميتيف دي فونكسيون اوزيال يعني اعتياديه. فونكسيون يعني غادي تلقاو بزاف. دونك ليكسبونسيال هو ليكسبونسيال ديس كونستانت افيك اف هي غوند اف هي بريميتيف دو بوزيتيف. ليكسبونسيال اكس بريميتيف ديال ليكسبونسيال اكس بلس لي كونستانت. اكس ا بويسونس ان بريميتيف ديال اكس ا بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. بريميتيف ديال 1 سور اكس هي الان دو لو فالور ابسولو ديال اكس بلس كونستانت. Primitif ديال 1 sur le racine de 1 moins x au carré il y a l'arc sinus de x plus constante. 1 sur le racine de x au carré plus 1 primitif ديالها il y a l'arc sinus parabolique plus constante. Primitif ديال 1 sur le racine de x au carré plus 1 primitif ديال l'arc cosinus parabolique plus constante. دونك الناس اللي ما عرفوش sinus parabolique cosinus parabolique ان شاء الله غادي نحاول ندير لي فونكسيون اوزيال كاملين في واحد يعني في واحد الكور. دونك باش تضبطو كيفاش حيت يعني شحال من واحد دونك كيدير حتى كيبدا كيشوف سينيس بيربوليك وسينيس بيربوليك يعني ما كيعرفش منين جاو. دونك بحال اللي قلتي هو سينيس بيربوليك هو السينيس شلجامي، كوسينيس بيربوليك بحال اللي قلتي هو الكوسينيس بيربوليك شلجامي. دونك كنتمنى تكون واضح. دونك عندنا عاوتاني بعض الخاصيات ديال سميتو بريميتيف ديال السينيس كوسينيس. دونك هادوك تريونغولير متداتيه. دونك دائما دير واحد السيركل واحد الدائره كتب هنا كوس هنا سي هنا موان كوس هنا موان سي. دونك شوف مزيان البريميتيف كيمشي بحال هكا. هادي بريميتيف ديريفابل كيمشي بالعكس بحال هكا.
هادي ديريفابل. أي دونك بريميتيف ديال كوس هي سين، بريميتيف ديال سين هي مون كوس، بريميتيف ديال موان كوس هي موان سين، بريميتيف ديال موان سين هي الكوس. الديريفاب ديال كوس هو موان سين، الديريفاب ديال موان سين هو موان كوس، الديريفاب ديال موان كوس هو السين، الديريفاب ديال سين هو الكوس. ساهل. عندنا كذلك دونك غنكتب لكم كوسينيس بيربوليك. سينيس بيربوليك غتعقلوا عليها مزيان. دونك كوسينيس بيربوليك دو اكس ايغال ليكسبونسيال اكس بليس ليكسبونسيال موان اكس سور 2. سينيس باربوليك دو اكس ايغال ليكسبونسيال اكس موان ليكسبونسيال موان اكس سور 2. دونك نحاول نرسم لكم دغيا. دونك نحاول نرسم لكم هنا دغيا. دونك اللي بغيت نقول لكم بان البريم لا لاحظتوا من هذه غتبان لكم البريم ديال الكوسينيس بيربوليك هو سينيس بيربوليك، بريميتيف ديال سينيس بيربوليك هو كوسينيس بيربوليك. علاش؟ فاش غدير بريم ديال هذه دونك ليكسبونسيال نفسه البريم ديالو. دونك هنا فاش غدير بريم دونك هنا غتخرج واحد الموا غتولي في هذه. دونك كذلك هنا فاش تخرج واحد الموا تولي بليس تولي في هذه. دونك ساهله. دونك عندنا كوسينيس بيربوليك دو اكس بريم ايغال سينيس بيربوليك دو اكس. صافي. عندنا السينيس بيربوليك دو اكس بريم ايغال كوسينيس بيربوليك دو اكس. ياك قلنا رسمو. دونك رسموهم جوج في نفس المبيان. دونك دونك هنا يكغيك اكس. دونك الكوسينيس بيربوليك كيكون على هذا الشكل. دونك الكوسينيس بيربوليك توجور بوزيتيف. دونك عندنا ليك او دو كوسينيس بيربوليك دو زيرو ايكالا 1. علاش؟ عندنا هنا ليكسبونسيال زيرو ايكالا 1، ليكسبونسيال ديال زيرو ايكالا 1. دونك 1 بليس 1 ايكالا 2، 2 سور 2 ايكالا 1. دونك بيربوليك. دونك البريم بليس لانفيني ايكالا بليس لانفيني موان لانفيني ايكالا بليس لانفيني اوسي. دونك يكون على هذا الشكل. شنو هو هذا؟ كوسينيس بيربوليك دو اكس توجور مالو بوزيتيف. سينيس بيربوليك نو. عندنا سينيس بيربوليك دو زيرو ايكالا زيرو. دونك غادي نمر من هنا ياك. دونك عندنا بليس لانفيني ديال سينيس بيربوليك دو اكس. دونك اكس تنفير بليس لانفيني عندنا بليس لانفيني، اكس تنفير موان لانفيني موان لانفيني. دونك بحال هاد الشكل تقريبا بحال هاد الشكل. بالنسبه للكوسينيس بيربوليك بير، سينيس بيربوليك امبير. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا شويه دونك هاد الخاصيات، يعني هادشي اللي غتحتاجو. دونك باش نمروا كيفاش نكالكيو بريميتيف ديال فراكسيون راسيونيل.